ودي الحاجة رقم 15 اللي بدأت اخد بالي منها. كان عندنا مستر زمان في المدرسة، ربنا يجازيه خير يعني عن المعلومة دي اللي هو علمها لنا. كان دايما بيقول لنا لو دورتوا في القرآن الكريم هتلاقوا ان قليل دايما بيجي بعدها الحاجات الصح، وقليلا من الليل ما يهجعون. ودي مش بس، او اللي بقيت اخد بالي منه بقى، ان دي حاجة في حياتنا وهتفضل في حياتنا ليوم القيامة. لان هيجي وقت من الاوقات، ودي حاجة احنا عارفينها، اللي هيبقى قابض على دينه، اللي هو لسه بيصلي ولسه بيقول يا جماعة حلال وحرام، ده هيبقى عامل زي القابض على الجمر، حاجة عزيزة وغالية وحاجة صعبة. انت بتصارع، انت في صراع عشان تفضل محافظ على الخير ده وعلى الحاجة الكويسة دي. هتلاقي دايما قليلين اللي بلغتنا كده العامية خالص سالكين ومحترمين وكويسين وفي ربنا في حساباتهم وبيتقوا ربنا في معاملاتهم، ده طبيعي. واكثرهم بقى هو ده اللي هتلاقي بقى اكثرهم غلط، واكثرهم بيعملوا الحاجات شوية فيها تقصير. فدي من الحاجات اللي كنت بسمعها زمان وانا صغيره، بس بقيت اخد بالي منها ومر. يعني انت ساعات برضو الحاجه يعني بتتعلم، اما بتمر بالموقف وبتمر بالتجربه. فانا كده الظاهر ان انا مريت بالموقف والتجربه كتير جدا. استنوا الفيديو اللي جاي.